سلام. اخيرا ناض الصراع الاسطوري بين جوج ديال اكبر الناس اللي كيعرفوا يستخدموا العاطفة وكيستخدموا الكلمة الذهبية اللي هي ولاد الشعب. شكون هما هاد الجوج؟ حبيبنا سعيد الناصري وشوف تيفي، امكرب صحافة تاريخ الحديث. صحافة عرفتي دايرة بحال قلتي دوك العيالات كيكونوا جالسين في الحمام اتفقوا داروا واحد الصحافة، ما عرفت كيفاش داروا ليها وشراو ال matériel. ناض مؤخرا واحد الصراع بيناتهم اللي ما عرفناش السبب ديالو شنو. تخيل معايا تشوف تيفي كان كيلحسوا سعيد الناصري، كيلحسوه ديال بصح. اسمح لي غنقاطعك، تصريحك كان صريح وواضح دائما. سي سعيد الناصري بغض النظر كنبقاو نسولوا الناس، كل واحد عنده عذره، ولكن سي سعيد الناصري كان دائما جريء وفي تصريحاته يعاتب. شوف تيفي كانوا معاشرين معاه سنوات وسنوات، هو تيبان مع شوف تيفي، فجأة ولاو ضده، علاش الله اعلم. السيد معروف انه مهرج، معروف انه شحال من فنانة خرجت قالت لهم تحرش بيا، وشحال من واحد قال لهم ما خلصنيش، وشحال من واحد قال لهم كلاني في رزقي. تقدر تقول لي بلي بسبب داك الفيلم وهذا، ولكن كاينين بزاف ديال الناس اللي كانوا بصح هضروا على قضايا وهضروا على بلانات وما وقع لهم حتى مشكل مع شوف تيفي. علاش سعيد ناصر بالضبط؟ هذا هو السؤال اللي خصنا نسولو راسنا. سعيد ناصر دخلوا في طول وعرض، داكشي اللي داروا ما مزيانش، دخلوا في العائلة ديالو، دخلوا في بزاف ديال الحوايج اللي ما خصهمش يدخلوا فيهم صراحة. واش هادو مشاو من الفيلم لسعيد للحياة الشخصية ديالي. وشوف تيفي هي واحد المنصة منافقه، ولاد الناس منافقين دوك شوف تيفي، مرة كيجيو ضد شي واحد ومرة اخرى كيجيبوا ديك الهضرة اللي قالوا في الاول كيجيبوا العكس ديالها. دابا حماق مع هاد شوف تيفي هادي. وال plan اللي عصبني صراحة هو ان شوف تيفي عرفات لينا شنو هو كلمة ولاد الشعب. علاش كتكذب على المغاربة؟ علاش كتقول انا ولد الشعب؟ انت ولد الشعب، ولد الشعب ساكن في فيلا ب2 المليار. بالله عليكم يقبلها اللي بغى يقبلها ولا ما يقبلهاش. واش كاين شي ولد الشعب كيسكن في فيلا ب2 المليار؟ ديما كتستعمل هذه الكلمة باش تجرب مع داك الكلاخ اللي متبعها. عرفتي شحال ديال الناس متبعين شوف تيفي؟ الملايين الصاد. واليوم عطاونا التعريف. التعريف ديال شوف تيفي هو خص ما يكونش عندك الملاير، خصك تكون مقوده عليك، وإلا تسلقتي السلم ديال المجتمع وكنتي فقير وقريتي وتطورتي بحال سعيد الناصري، قرا في المغرب، مشى قرا في ميريكان، شد الماستر، رجع للمغرب، خدم في البنكه، من وراها دار شركة الانتاج ديالو، بدا كيتطور، من وراها شد دوزيم. اللعيبة بالمناسبة انه قال باللي كيتحارب خونا 20 عام واش دوزيم، 20 عام وكيدوز سيت كومات، كيدوز اول برنامج ديال talk show، راه ماشي رشيد شو، راه ناصيري شو ولا ما عرفتش كان مسمي. زيد عليها ان شوف تيفي قالت لك اسيدي ما خصكش تكون ساكن في فيلا، لانك الا سكنتي في فيلا ما تكونش ولد الشعب. ولد الشعب خص يبقى ساكن في براكه ولا شي بلاصة محشره، لان باش تكون ولد الشعب ماشي ساهله. ولد الشعب ما كيقراش بحال شوف تيفي، شوف تبارك الله شوف تيفي كلهم ما قاريينش، فهمتيني علاش؟ لان خصك تكون ولد الشعب الصاد. راه عرفتي شنو هي ولد الشعب؟ راه واحد المقام راه كيوصلوا ليها الاولياء الصالحين. انا من اليوم كنعلن راسي بلي انا ماشي ولد الشعب، انا ضد الشعب اصلا. الا جينا نشوفوا هذه الكلمة هذه ونحطوها في ميزان العقل، كلنا ولاد الشعب، كاين مالك وكاين الشعب فقط، الملك والحاشيه ديالو، الحاشية ديالو ولاد الشعب، الملك وخوتو الى اخره، فهمتي، الامراء وداك الشيء ديال صاحب الجلاله هذوك بوحدهم، مقام ديالهم بوحدهم، ولاد الشعب هما الباقي، وزراء والى اخره، وما كاينش شي واحد، واغلب الوزراء اصلا كانوا فقراء. يعني كيفاش درتي لهذا ال plan هذا؟ ما ولاش ولاد الشعب ولا كيفاش؟ وهاد كلمة ولاد الشعب خص اللي كاع يبقى يتشد في الحبس، اي واحد قال ولد الشعب خاص دين ديما نشدوه ونقوم بادخاله في السجن، ثم ادخال غير ادخالي للسجن الدراري، فهمتي؟ ويا ربي تختفي شوف تيفي. هذا غنديرو دعاء اخير، الدراري زوم على يديكم، يا ربي تختفي شوف تيفي. فيق شي صباح تلقى شوف تيفي اختفت. تخيل معايا تختفي شوف تيفي، واخا راه كاين تقريبا شي 8 المليون ديال المتابعين بقى فيهم الحال، لان بنادم داير لهم abonner وداير الجرس، وراه كتدخل شي قهوة كتبقى تسمع ديك تا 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 ديال شوف تيفي. بنادم القوة ما مبلي بها راه ولا داير لهم الجرس، اي فيديو طاح خصو يتفرج فيه، كل دقيقة تيجي فيديو. وكما قلت لكم بلي هاد الناس هادو ماشي ناس مزيانين، لانهم يكيلون بمكيالين، مرة كيكونوا معاك، مرة كيقولوا العكس ديال ديك الهضرة اللي قالوا في الاول، وهذا كيتسمى النفاق. والمنافقين كما قال القران هما اكفس ناس كاينين في هاد الارض هادو، هما كفس من الكفار، كفس من اي لعبه طيح على بالك. وهادشي اللي كاين في هاد الفيديو. صراحة ما كنتش باغي ندير هاد ال plan ديال ولاد الشعب حيت هادشي cringe، ولكن الموضوع عصبني صراحة. كنتمناو لسعيد الناصر التوفيق باش يغلبهم، واخا داك الفيلم اللي دار ما فيلم حتى لعبه من الناحية الفنية، ولكن خونا وحبيبنا حيت ضد شوف تيفي، اي واحد ضد شوف تيفي هو خونا وحبيبنا. هادشي كاين في الفيديو، ما تنساوش ال like.